السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ صحيحتكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال يا ربي. الامهات الغاليات لاباس عليكم؟ بخير؟ صحيحتكم؟ كيف بقيتوا مع شي صاد؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال يا ربي، وانتم كتشوفوا la vidéo ديال هذا النهار بصحيحتكم وعافيه ديالكم. هنا البنات درت غير واحد الحريشه صغيرة هكا غير في هذه المقله هذه، ودرت بريريد ديال اتاي. فطرت غير انا وولدي وصافي، هكا مول الدار خرج في الصباح بكري، ايوا جلست فطرت غير انا وياه وصافي. درت بريريد ديال اتاي واحد الحريشه صغيرة. ايوا مدراج البنات اش كتعاودوا؟ سافرتوا شي، خرجتوا، تبحرتوا؟ ايوا اللي سافر بصحته، اللي تبحر بصحته، اللي ما تبحراتش مشات فين، ماشي مشكل، كل حاجة كتجي بالوقت ديالها، ماشي مشكل. صافي البنات هنايا درت هكا بريريد ديال اتاي باش نفطر. عيانه البنات، ما عرفتش هاد الحساسية، الا كتعرفوا شي حاجة نديرها لها باش دوزني قولوها لي. مع دابا الرضاعة ما كنقدرش نشرب شي دواء ولا هذا، يعني كنشرب غير داك الدواء اللي ما تيكونش المفعول ديالو مجهد، ولكن اثرات عليا عرفتو في الصيف صعيبة مع الحرارة وهذا، والله الا صعيبة بزاف. ايوا سبحان الله العظيم، كتكوني هانيه حتى كتجي لك شي حاجة. هادشي ما عمرني ما كنت كنعرفو كاع حتى ولا فيا، عرفتو صعيبة هاد الحساسية مع دوك les produits البنات، خطيرين والله خطيرين، وانا كنصح بهم الناس ما يديروهمش، وانا على من كل ماركة كنديرها، ديال البوطه، ديال الطواليت عزكم الله، ديال داك الرخام جافيل، كيعجبني هذوك ال produits هما اللي فرعوني البنات، خرجوا عليا على صدري دابا والله الا صعيب هادشي فاش كيقيس الواحد. صافي هنايا مريم واخا كاينه ولكن بحال ما كايناش، ما كتفطرليش البنات الصباح نهائيا كاع ما كتبغيش تفطر لي، كتحط بعدا الحليب، دابا ما بقاتش كتبغي تشرب الحليب في مرة. صافي هنا درت واحد شوية ديال املو تما، هذيك الزبدة وديك ال confiture، شوية ديال الفرماج، داكشي اللي قسم الله. صافي البنات يعني فطورنا العادي بحال دائما، كل نهار ورزقو، كل نهار الواحد باش كيفطروا. دابا الصاد ما كنقدروا نفطروش كاع بشي حاجة هكا، زعما كناكلو واخا تندير هاد الحرشه ولا والله الا كناكلو غير شوية وكنوضوا صافي. هنا بغيت ن partager معكم البنات هاد الطابليه، خديتها ولكن ما كنصحش شي وحده تشريها، عرفتو درتها على صدري، عرفتو جهنم والله ما قدرت ندير بها شي شغل ولا هذا، عرفتو سخونة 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 سخونة، ما تقدريش ديري بها حتى شي حاجة. انا كنت بغيتها هكا زعما على حساب ال potager فاش كنفزك هكا كرشي مع ال potager ولا، ولكن ما زويناش ديك الماركة اللي عندي حسن والله، دوك الماركات بحال اللي كندير انا حسن، زعما انا عجبني الشكل ديالها ولكن خايبة والله الا خايبة، ما كنصح حتى شي وحده تشري منها. ايوا هنا دزت هكا للصالون البنات، هبطت هكا شوية ال rideau حيت لحقاش كانت شوية ديال العجاج عاوتاني ناضت، داكشي علاش كاينه شوية ديال الظلام. ايوا جات مريم كتبغي تشد معايا في هاد l'aspirateur هذا، عرفتو دائما فين ما كنبغي نضرب aspirateur للزرابي كتجي كتبغي تشد معايا وكنعطيها، كنقص لها مع داك l'aspirateur عندها ليد كتطلع وكتهود، كنهبطها لها حتى لتحت وكنعطيها دوز. صافي البنات هنايا راه حتى فطرت ورديت الغدا وتغديت، عاد دخلت لهادشي هذا. دابا حليت السراج حيت كنبرد شوية الحال هكا ورا الغدا، انا راه كانت شي الربعه هكا كلها، عاد درت التخميله. ما نكذبش عليكم البنات ما بقيتش كنقدر ندير ديك الشقة ديال الصباح، عرفتو كتكون واحد الحرارة وكنوضوا الذات ديالنا مرخيه. واش كاع نتوما البنات ولا غير انا؟ عرفتو فاش كنفيق داك الصباح والله ما كنقدر ندير شي حاجة، وليت الاغلبية الشغلات ديال الدار كنديرهم في الليل. والله الا زوين داك الشغل في الليل، مع دابا الصيف والواحد كيسهر كنستغل ديك الفرصة هكا، كنغسل دوك الماعن، كنجفف الكوزينة، كنغسل السراجم في الليل ديال الدار، ما كيغلبنيش داك الصهد ديال النهار. في النهار يلاه كنوض الا كان عندي شي تصبان هكا ولا غدا ولا دوك المعنات خفاف وصافي. هنا البنات هاد الكواريو د الحوت كنت déjà محيداتهم من هنا، هادي هي بلاصتهم دائما، كنت خرجتو درتو في الدخلة ديال الدروج. ايوا ان شاء الله كنساليو هكا، بغينا باش نساليو على الدار حنا كنفينيو فيها. ايوا راكم عارفين البنية كيدي الوقت البنات. ايوا رجعت عاوتاني دخلتها، قلت حتى يمشيو المعلمين، قلت البنات حتى يمشيو ان شاء الله المعلمين، لحقاش كنساليو الدار الفوق ان شاء الله باذن الله. الله يعاون كل واحد اللي بغات تدويرتها يا ربي تسهل عليها في هذا النهار. راه الدعاء الغايب في الدار ديالو راه مزيان، الواحد يدعي مع بعضياتنا، الدعوة مع بعضياتنا. الله يسهل على اي وحده بغات دارها يا ربي تسهل عليها، لحقاش الدار هي كلشي. الواحد فاش كيدير دارو كيرتاح من داك الكرا، كيرتاح شحال من حاجة. الله يسهل على اي وحده دير دويرتها يا ربي ودير فيها كما بغات. حتى حنا البنات دابا مده وحنا كنبنيو الفوق، باقي ما ساليناش. هنا غير في الصالونات عندي لتحت باقي، واخا تشوفوا هكا ولا، ولكن ما عنديش هكا فين زعما فين ينعسوا الدراري، ولا عندي بيت في الدار الفوق، ولكن ما نقدرش نديرهم تما الفوق كاع، ما كنقدرش. يعني كنقول ان شاء الله حتى نسالي وديك الساعة نطلع انا الفوق ونطلعهم حدايا. اي والله يسهل على اي واحد يا ربي. وهذه لي كاريا البنات الحوت رديت فيها الحوتات ديالي صافي وارتاحيت ملي دخلتهم في هاد l'aquarium ديالهم مساكن. صافي البنات، وهنايا كنت طلعت انا وراجلي هكا، تسطنا هاد la piscine للدراري، عمرنا لهم فيهم الماء، لعبوا شبعوا لعب صراحه، عرفتو درنا لهم من هاد الجهة هكا فيها الظل، صافي وشبعوا فيه لعب. والله العظيم قلت ماشي ضروري الواحد يديهم هكا la piscine، زعما كاين شي بلاصة ولا في الدار هكا تصوتوه لهم وتخليهم يلعبوا حتى يشبعوا، كيعياو بعدا في هادشي هذا، عرفتوا. العشية هنايا ايوا استغليت حتى داك الماء البنات ديال la piscine، سيقت به هكا شويه، ولكن خفت لا نبدا نهز ونخوي ندير. صافي دغيا حليت ديك النفاخه وهبط الماء كامل اللي كفاني، سيقت به وما كفاش، قلت ماشي مشكل معليش، المهم خصني نبدلهم الماء، ما نقدرش نخليهم يبات، ما تعرفوا شي حشرة طيح فيه ولا شي حاجه، كو عارفين الدراري الصغار. حيدتو صافي، فوت هكا على هاد الدريجات البنات كيطلعوا لواحد السطيحه الفوق، وصراحة طلعوني غير ديك ال tapis اللي كانت عندي الكوزينة وال tapis هكا اللي في وسط الدار، هما اللي طلعت هكا باش نصبنهم صافي. اما انا ما كنت غادي نوي كاع زعما كي نطلع ونسيقو، عرفتو تحرقت بالشمس والله البنات الا عرفتي وجهي تبرونزا بحال هاد الليط نهار كامل في البحر، غير شوية ديال هاد الشمس هادي اللي ضربت فيا. ولكن راه هنايا كانت شي 6 ولا، ولكن الحرارة عرفتو الشمس كاينه والله الا تقولي ديال 10 الصباح، عرفتو كانت الشمس. هاد الدريجات البنات كيطلعوا للسطيحه الفوق كاع في السطح، ان شاء الله مازال غنسدوها حيت خطيرة هاد الدروج هادو البنات، على حساب الدراري عندي شوية خطر. صافي هنايا جففت السطح كامل بالكراطه، ايوا بان لي هاد الدوزانه هادشي ديال المعلمين وهادشي، حيت ما غنديروش شي حاجة ما كاين في هاد السطح هذا. حيدت كلشي البنات، قولوا لي واش نتوما هكا عرفتوا واش نلقى راسي بعض الخطرات كنقول ما غندير والو، حتى كنلقى راسي حيدت كلشي صافي، طلع لي الدم فاش لقيت هاد التراب وهادشي هذا، قلت ماني واش انا ساكنة في كوريا، راه نحيد ليا هادشي هذا، بقى نستنى انا اليوم غدا اليوم غدا اللي يعاونني ولا هذا، خليني نحيد عليا. والله البنات الا حيدت كلشي، ضربت التماره والله الا ضربت التماره، وبقاو فيا دوك البيبان لقيتهم حالتهم. السطح عرفتوا الزليج درنا جديد، المعلمين ما كيحاولوش البنات. في مرة لقيت السطح بقاو فيه شي هكا شي طبعات ديال السيمه وهذا، عرفتوا ما بغاش يتحيدوا، المهم التماره فيه، ولكن ماشي مشكل، قلت ان شاء الله حتى نسالو كلشي وديك الساعة نجيبو شي produit ات ولا شي حاجة كينقيو الزليج ديال الارض وهذا. صافي البنات، المهم خويت لهم la piscine فشيتها كاملة، لحقاش كما قلت لكم غيجيو المعلمين صافي، يعني داكشي كامل اللي كان عندي في السطح خصني نحيد حويجاتي اللي ما يتحتاجش يطر. البنات هنا ساليت السطح، عرفتو تبرونزيت بحال كنت مبحره، ماشي مشكل واخا ما نتبحروش نتبحروا في ديورنا في السطح ديالنا. صافي البنات غسلت كلشي السطح نقيتوه. هنايا الطواليت عزكم الله باقي ما ساليناهاش، عاد غير نبارطاجي معكم وصافي، اللي هي بلاصة لافابو ان شاء الله. صافي درنا غير الطواليت ديال الارض وصافي، ما درناش ديال هكا ديال الكلاس، درنا غير هادي وصافي. المهم الدوش عادية وصافي. هنا باقي البنات ما ساليناش، دايرين فيها هكا الحوايج هكا اللي ما كنحتاجوش. هاد الباب هادي ديال هاد البلاصة وهادي ديال هنا، عرفتوا درناهم جداد ديال البنات. وشوفي المعلمين ما كيحاولوا على حتى شي حاجة، كاع كرفصوهم لنا، شو كيردوهم لنا، شوفوا شفتوا كيردوهم. وهادو راه حنا خدمناهم جداد ومقيومين غاليين، وكرفصوهم لنا هاد الكبيرة هنا وهاد الصغيرة ديال تحت الدروج. والله الا واخا ضربتهم بالشيتا والصابون مبغاش تحيد ديك السيمه، خصني ديك باش كيحكوا النجار، عرفتوهم ديك الليخه كيقولوها حنا عندنا هنا، ديك الليخه الحرشه خصني نحكها بهم باش تحيد ولا ما نعرف اشنو خصهم. هنا البنات دوك الدروج، هادو الدروج هادو ديال السطيحه الفوق، هاد السطيحه هادي درناها كطل هكا يعني غير صغيرة. انا غنطلع نوري لكم تشوفوا هاد السطح هذا غيعجبكم المنظر ديالو، راه مراون بالزليج وداكشي ديال المعلمين. هانتوما غنوريكم واحد المنظر زوين واخا تيخلع ولكن زوين. شوفوا البنات كيشد الجبل كامل. هاد الدار يلاه تبنات حدايا، ما كانتش مبنية، كنت كنشد هكا جهة البحر، هذا الكورنيش كيبان من هنايا، ولكن دابا فاش تبنى ما بقاش كيبان. ها نتوما الا كتشوفوا مور ديك الدار الحمراء كيبان واحد شوية البحر من تما وصافي. بينا اللي كانت كاملة هنا. هنا غسلت هاد جوج الطبالي هادو ديال القهوة لتحت، ما بقاوش كيحتاجوهم نهائيا، صافي غنخليهم في هاد البليصه هكا، نوليو في العشية نطلعوا نشربوا قهوة. ولا في العيد كنا كنجلسوا هنايا صراحة، ولكن دابا صافي ما طلعناش نهائيا كاع. هانتوما البنات السطح، ولكن اش غنقول لكم حتى صافي، حيت انا طلعت على قبل هاد الطابيات هادو باش نصبنهم، ايوا ومشى الماء البنات. تخيلوا دابا يوقع لكم هادشي حتى وصلت صافي خصني نحيد هادشي هذا باش نحيدو نلوحوه اللي طرما يطرما. هادي هذيك البوطه اللي كانت عندي اللي قلت لكم تفرشخات لي، هاد البوطه البنات كانت عندي ديال الكوزينة، عرفتوا فنه كانت في الكحل. ايوا درت عليها الطاجين ديال الطريخت، ما تبقاوش تيقوا فيها البنات، وهو يفرقع لي البوطه، مشات لي باطله، عرفتوا البوطه واعرة كانت عندي. صافي هذوك الطوابل ديال القهوة شو باقي التراب عاد لهيه، وهادو خصهم يتحيدوا، كانوا تهرسوا خصهم يترماو. صافي البنات ال tuyau بقى منشور لهيها، ما بقاش الماء مشى، الطابيات لهيه. صافي هانتوما السطح تناقى رجع على مزيناتو. صافي البنات ساليت السطح كامل، فشينا داك la piscine هبطناها درناها في كرطونتها. صافي جففت السطح كامل نقيتو، لحقاش كيما قلت لكم ان شاء الله المعلمين ما غيطلعوش هنا في مرة، غيبقى لي السطح ان شاء الله هكا نقي. عجبتني غير ديك الطويبله والكراسه ديالها درتهم لتما. دوك الباربات كنت بغيت نهزهم لي في القنت ولكن ما قدرتش، تقال عليا البنات باش نطلعهم. صافي هنا راه ما عرفت كانت شي 8 ولا عرفت ضربت فيه التمار والله الا مش 6 وانا فيه حتى شي 8 2 سوايع ونص وانا فيه. هبطت البنات كبيت عليا شوية ديال الماء ودخلت الكوزينه. سبحان الله ربي عطينا واحد القوة ما شاء الله، الله يخلينا صحيحتنا. زعما normal خصنا نديرو هادشي. صافي خصني نهبط نرتاح وعرفتو عيانه، ولكن شو الام زعما كاين الله يخلينا الامهات ديالنا. صافي يعني هادشي تعلمناه منهم، عرفتي واخا عيانه ولا كتفكري راه خص العشاء، خص الدراري خصهم ياكلوا، واش غينعسوا بالجوع، واش هادي واش هادي. والله العظيم الا ما كان فيا اللي طيب، وهبطت وطيبت البنات، خويت عليا شوية ديال الماء سخون دوشت به. صافي دخلت الكوزينه، هنا درت شوية ديال الصدر هكا ديال la dinde، قطعتو طريفات صغار، شرملتو مع شوية ديال البصله. هنا البنات درت لهم واحد شوية ديال ال pasticho، كتجيني ساهله وكيبغيوها هكا الدراري، وحتى مول الدار كتعجبو كياكلها لي صراحة كتعجبو بزاف. صافي قليت واحد شوية ديال الفريت البنات، درت فيه هكا، درت لها واحد نص غليه في الكاسرونه مع شوية ديال الخل، كتجي زوينة البنات هاد الطريقة هذه، ما كتهزش الزيت وكتجي مقرمله الفريت، كتجي واعرة. سلقوها غير واحد نص سلقه، غير تلقاو ديك الكشكوشه طلعات تطفيو عليها دغيا بالزربه مع الخل، ديروا واحد جوج معالق كبار ديال الخل حتى لثلاثة ماشي مشكل، وكتعطيها غير واحد ديك التقرميشه وصافي. وهذا الشيء اللي كاين، واللي وصلت حتى لهنا كنقول لك شكرا اختي، لهلا يخطيك، الله يحفظك، وما تنسينيش ب les likes ديالك والكومونتيرات، راه حتى انا كنبغيكم كما كتبغيوني حتى نتوما. كنلقى ما شاء الله تعاليق لي زوينة بزاف اللي كتحفزني باش نبقى دائما نطلع معكم بالجديد. وهذا الشيء اللي كاين البنات، انا مولفه كنديرها بهذاك بيشاميل ديال الدار، صراحة مولفاش كندير ديال العلب هكا ديال الحانوت، ولكن كما قلت لكم عييت ما بقاش فيا عاد لي زيت. صافي خديت غير هذه وصافي، غير ديك الصغيرة كنزيدها على هذاك الصدر ديال الدجاج، كنخليها هكا واحد شوية فوق البوطه صافي، وكنبقى ندي فيها ونجيب. اما البيشاميل ديال الدار ما كنديرهاش هاد الطريقة، مرة اخرى ان شاء الله غن partager معكم ديال الدار، كتجي حسين كتجي بنينه صراحة، وكتجي فيها ديك الكريمة اكثر من هذه. المهم ان شاء الله هاد المرة الاخرى غن partager معكم. هنا كنت عيانه البنات ما بقاش فيا اللي يصور، صافي حطيتها غير في هاد الطويجنات وصافي، درت عليها شوية د الفرماج الفران باش تعرفوني مانيش تالي الفرماج، ودخلتها للفران تحمر. صافي هادشي اللي كاين، وحتى الفيديو المقبل ان شاء الله. بسلامه عليكم.